الو. السلام عليكم يا دوكش. ايه يا جدعان؟ جدعان مين يا عم؟ ماشي وسعوا الطريق وظبطوا الدنيا وتقولي حاجه يا عم انت في موكب ولا ايه؟ ما تنزل من الموكب ده. ايه ده؟ حكومه انت ولا ايه؟ حكومة ايه يا عم؟ انت بتعمل ايه في ودنك؟ بتكلم في التليفون يا صاحبي. تليفون ايه يا اقفل دوكش؟ كده، اقفل عشان في شكله مغلق. اقفل. ايه يابا مين؟ يا عم انا صاحبك حماده، انت اللي باعت لي انا حماده الزنخ يا عم. يا دوكش. صاحبي حمامه ازاي يعني؟ صاحبك حمامة ايه يا عم؟ انا حماده صاحبي. حماده؟ ايوه يا عم انا بقى حماده. يا حماده حبيبي ايه الاخبار يابا؟ الحمد لله. انت بعت لي ليه بقى؟ كنت جايب حاجه كده اهوت عايز اكلها لك. اكلها لي؟ انت جايبني انا عشان تضيفنا دوكش. يا جدع عيب منك، انت اخ. اسمع مني بس، دي اسمها حلاوات السعاده. هدوم العز. مش كله، ها خد حته. وايه اللي مش كله يا عم؟ في ايه؟ اسمع منه، خد حته صغيره. يا عم انا عايزها كلها. يا عم مش هي كده، خد حته صغيره بس. حته صغيره، حته صغيره قوي كده، كبيره براحتك بقى انت بقى. في ايه يا عم دوكش؟ انت بتخوفني ليه يا عم؟ يا عم ولا بخوفك ولا حاجه. حته حلويات يا عم كده. كول طيب. نكت. ايه رايك؟ حلو. سطعم بس، اصبر كده. ما بتسطعم اهو. بلعوم وبتاع. بس حلو البتاع ده دوكش. ايه رايك؟ لا جامده يعني. جامده. شغاله معاك. ايه ده معموله من ايه ده دوكش؟ معموله من كل حاجه. ثانيه واحده. كل حاجه. الو يا جدعان. عم انتوا عارفين السوق واقف يا جدعان، عم بيبقى ماشي حالي برضه. دوكش تتكلم مين يا دوكش؟ يا عم غلاوة امي شغاله، انا دقتها وفي واحد اهو اتضايقها. مين في واحد اللي ده دوكش؟ حطيت البرشام كله. برشام ايه؟ والله العظيم يا دوكش هو برشام ايه اللي يا عم والله جربتها اهو يا عم اهو. والله العظيم والله باكلها يا ابني. وحطيت حاجات من بره وحطيت حاجات من جوه. حتى اقول لك حاجه، عارف الرد بتاع الناموس حطيته. رد ايه؟ يا دوكش ما ترد عليا يا دوكش. يا دوكش ثانية يا ابني مش بضحك. وغلاوة امي بيقفل دلوقتي. يلا بالسلامة. ايه يا زميلي؟ ايه يا حبيبي؟ ايه رايك فيها؟ هو ايه دي يا دوكش؟ دي حاجه حلوه. لا بس جميله والله. ايه رايك؟ خد بقى حته كمان. لا خلاص كده. امسك بقى. لا انا راح اتغدى في البيت. تتغدى في البيت؟ بالله عليك. طب ماشي، خد دي كلها بعد ما تتغدى. لا يا عم الحاجه تزعل بس عشان طب عشان الحاجه ما تزعلش، خد دي كلها انت والحاج والحاجه بقى وبتاع. بجد والله. غلاوة امي. بص وبعد ما الحاجه تاكل ما ترنش عليا. عشان مش هبين انا. مش هتبقى هنا؟ لما تعوز تاني بنزل لي السبت. سبت يا دوكش؟ انت ساكن على السطح يا دوكش. يا جدع ايوه يا عم نزلك السبت. خلاص يبقى نزله لفوق. حبيبي يا دوكش، حبيبي يا اسف. ثانية يا ابني مش بضحك. ايوه. طيب اروح انا عشان اديله الحاجه والحاجه. انت مين يابا؟ انت مين يا زميلي؟ انا مين ازاي يا عم؟ انت مين ازاي يا عم؟ انا حمامة؟ لا كان هنعيد الموضوع من الاول وانا بضحك. لا اروح على الحاجه ماشي.